السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. مرحبا بكم في وصفه جديده. وصفه اليوم غادي تكون عباره عن كاب كيك بالشوكولات اللي اثارت اعجاب الوليدات ديالي الصراحه، ولا الناس اللي ذاقوهم تيجيو هائلين وهشاش هشاش هشاش ولذاذ ورطبين. نتمنى تجربوهم بمقادير كما العاده اللي هي صحيه وطبيعيه ومتوفره كذلك في كل بيت. هذا هو الشكل ديالهم كما كتشوفوا، راه كيجيو منفوخين طالعين، وغادي نحتاجوا فيهم مقادير تاليه. عندي هنا 2 ديال البيضات، ثم عندي هنايا 120 غرام 60 غرام ديال الزبده و60 غرام ديال شوكولاته غنيه، شوكولاته سوداء، تقدروا ديروا اي نوع شوكولاته. عندي هنايا واحد نص كاس ديال العسل، تقدروا ديروا نص كاس ديال عجينه التمر و2 كيسان ديال الفرينه بلديه ونص كاس الحليب وكاس ديال دانون مسوس. عندي 2 معالق كبار ديال حبيبات شوكولاته وملعقه كبيره ديال الماء زهر وملعقه كبيره ديال بودره الكاكاو المر وملعقه صغيره ديال الخل، وكذلك عندي خميره كيماويه او لا طبيعيه من سون فوسفات وسون غلوتين بيو. وغادي ندوزو لطريقه التحضير. الخميره من فئه 10 غرام. عندي هنا جبانيه كبيره غادي ندير البيض، عندي 2 ديال البيضات من حجم متوسط، ثم عندي مازهر كنديرو باش كيحيد لينا زفورات البيض، وعندي ملعقه كبيره ديال بودره كاكاو المر اللي هي كذلك بيو. راه شاركت معكم لابواط وان شاء الله باقي غادي نعاود نشاركها معكم بالنسبه للناس اللي ما شافوش الفيديو اللي شاركت معكم فيه لابواط ديال الكاكاو المر اللي كنشري الطبيعي. ثم غادي ندير واحد يوغورت مسوس بدون سكر، هو اللي كيعطيهم هاد الهشاشه، هو الحليب والخل. وعندي نص كاس ديال الحليب. هاد الكميه كتخرج 10 ديال لي كاب كيك، تقدروا تضوبلوا المقادير. وغادي نضيف العسل، هنا راه ما كملتش تقريبا داك نص كاس، راه خليت فيه واحد شويه. وغادي نخلطوا هاد المقادير مزيان، وغادي نضيفوا داك الشكلاط والزبده اللي ذوبنا، وغادي نخلطوها مع باقي العناصر. ثم غنضيفوا الكاس الاول كما كتشوفوا مع فرينه بلديه دقيقه شويه حيت فيها نخله رقيقه كتشرب. غندير فقط 2 كيسان ديال العنبه، اللي دار الدقيق الابيض يدير 3 ديال الكيسان لان فرينه بلديه كتشرب. هنا غادي نضيف الخماره ديالي وغنزيد فوقها الخل. غادي نخلط هاد الكيك مزيان، انا ناخذ سباتول يعني باش تخلط ليا جيدا. حتى كتنسجم العناصر كلها والخماره تدخل لينا في المكونات كامله الكيك. غادي ناخذ لي كاب كيك ديالي لي مول ديال الكاب كيك وغادي نعمرهم. هنا كندير 2 معالق فقط وكنخلي ليهم ليسباس فين غادي يتنفخوا. عطاوني 10 ديال لي كاب كيك، والعشرة كتكون شي شويه ما عمراش بزاف. وكنزين بدوك حبيبات ديال الشوكولات، وغادي نستمر حتى كنملأ لي كاب كيك ديالي. الفران راه مسخن على 180 درجه الفوق والتحت، غنحطوه في هذيك الطبيقه الثانيه ديال الفران. هاد الكاب كيك راه كيجي غزال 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 بزاف. من بعد ما ملأنا الكاب كيك ديالنا كما كتشوفوا غنخليهم يرتاحوا 5 دقائق وندخلوهم للفران. راه خداو لي تقريبا ثلث ساعه ديال المكانه وطابوا 180 درجه الفوق والتحت، ونحطوه في الطبقه الثانيه. وهذا هو الشكل ديالهم من بعد ما طابوا. كما كتشوفوا كيجيو هنا باقيين سخانين، كيجيو منفوخين كما كتشوفوا البنات. الشكل ديالهم غزال غزال غزال. والمذاق راه ما نعاود لكم شو هشاشين، يعني فاش قسمتهم راه غادي نقسمهم معكم دابا وتشوفوهم كي كيجيو وحدهم هما باقيين سخان. شوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي، شوفوا كيفاش كيجيو غزالين غزالين. جاو فنين صراحه ورطبين وهشاشين، والمذاق راه جا بنان جاو بنان. يعني نتمنى تجربوهم وتخليو لي الراي ديالكم. شوفوا كيفاش كيجيو فنين البنات. والله نتمنى تجربوهم تعطيهم لوليداتكم بمقادير ليا صحيه وطبيعيه ولذيذه في نفس الوقت. نتمنى انكم تجربوا الوصفه وتبارطاجيوها مع الاحباب والاصدقاء ديالكم، وتخليو لي لايك وتعليق. من بعد ما غتجربوا الوصفه خليو لي التعليق، نتمنى تخليوه ليا
يعني باش نتاكد ان الوصفه راه عجبتكم. واخا انا متاكده الا جربتوها راه غادي تعجبكم، 100% غادي تعجبكم. وشكرا بزاف على المشاهده، الى فيديو اخر ومع وصفه جديده ان شاء الله.